السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي كيسولوني في التعاليق راه غادي نعاود ثاني نقول لكم هذا الفيديو. كيبقاو يقولوا لي زهره شنو درتي التهاب المعده المزمن او لا كانت عندنا الجرثومه وبقى لنا الالتهاب الحرقه وباقي عندنا الاعراض. انا كنقول لكم للناس اللي عندهم الالتهاب اللي مشات منهم الجرثومه وخلات ليهم الجهاز الهضمي المعده ديالهم ملتهبه، عافاكم حركه الاكسبلور وبارطاجيو باش كلشي يستافد، حيت كل مره كنعاود هذا الفيديو والناس كتجي كطرح لي نفس الاسئله في التعاليق. خاص يكون عندك وحده من هاد الثلاثه اللي غنوريك، يكونوا عندك في الدار الا بغيتي تعالج الالتهاب ديال المعده المزمن. يكون عندك الملفوف هذا، الا ما كانش عندك الملفوف يكون عندك عرق السوس هذا لي باتون غيغليس، الا ما كانش عندك هذا يكون عندك قشور رمان هكا. اجي نقول لكم الطريقه. بالنسبه للملفوف، الناس اللي عندهم المصران وكيتنفخيهم المصران وعندهم لي غاز ما تاخذوش، الناس اللي ما عندهمش هذا المشكل ياخذوه، كيعالج 100% الالتهاب ديال المعده مده 2 السيمانات كيتعالج. شنو كنديروا ليه؟ كناخذوا طريف كنغسلوه كنطحنوه بحال عصير كل صباح